السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان هاد النهار هذا غادي نديرو واحد ان بتي بروغرام او نيفو ديال واحد لوجيسيال اللي هو زوليو سوفت، اللي هو ستان لوجيسيال ديال شنايدر الكتريك تابع لا سوسيتي شنايدر الكتريك، دونك اللي هي تيلي ميكانيك القديمة. دونك هاد اللوجيسيال هذا بحال جميع لي لوجيسيال، انه باغ اكزومبل تيكون عندنا واحد البروغرام، تيكون عندنا لي زانستركسيون، تيكون عندنا لي زونطري وتيكون عندنا لي سورتي. دونك هاد اللوجيسيال هذا اللي هو زوليو سوفت هو كما تشاهدوا الاخر ديالو، احنا كليكينا عليه وهي تحلت لنا البلاتفورم ديالو، بانت لنا اوتوماتيكمون بعد لوفيرتور بانت لنا هاد لا فونيتر هادي. دونك قال لك واش بغيتي تكري ان بروغرام، واش بغيتي توفري ان بروغرام. نورمالمون هادشي دي كله كاين في لي لوجيسيال الاخرين اللي كان تيخدم بلي لوجيسيال الاخرين، باغ اكزومبل يونيتي برو اولا تيخدم باغ اكزومبل بي 7 برو اولا تيخدم بسميتو بتويدو سوفت اولا تيخدم بلي لوجيسيال ديال سيمنس 6300 ولا 400 ولا في 13. دونك هادشي كله راه ديما كاين، اوفرير ان بروجي ولا كري ان بروجي ولا تيليشارجي ان بروغرام ولا هادي. دونك هادشي كله ديما تيتعاود. دونك اشنو عندي انا؟ باغي نكري ان نوفو بروغرام. انا هاد سميتو هاد الفيديو هذا درتو للناس اللي عاد تيبداو البروغراماسيون، عاد تيبداو بغيو يعرفوا شنو هو ان بروغرام، كيفاش نبروغرامي وكيفاش نوريجستري وكيفاش ندير. اما بالنسبه للناس اللي متفوقين، دونك فان ربما ما غاديش يهمهم هذا الفيديو هذا، لحقاش الناس اللي متفوقين تبارك الله تينافيغيو في شي حاجه اللي هي في شكل تنافيغيو باغ اكزومبل في لي ليزون ا ديستونس، لي بروتوكول دو كومونيكاسيون ا ديستونس تينافيغيو. دونك هنا اما بالنسبه للمبتدئين غادي تجيو غتبعوا معايا هنايا، غادي تجي تدير كري ان نوفو بروغرام. فوالا غتكليكي هنا غتكري ان نوفو بروغرام. هنا عندك لي كونفيغوراسيون، عندنا عندنا 6 لي كونفيغوراسيون، 6 ديال لي موديول، ستادير 6 لي موديول. دونك انا سيليكسيوني لا كاتيجوري ديال لو موديل اللي بغيتي انت. اش من موديل بغيتي؟ واش بغيتي هذا الموديل؟ ها لي كونفيغوراسيون اللي فيه. بغيتي باغ اكزومبل هذا الموديل هذا لي كونفيغوراسيون اللي فيه، بغيتي هذا الموديل هذا لي كونفيغوراسيون اللي فيه، بغيتي هذا. المهم شاك موديل بوسيد ان سيغتان كونفيغوراسيون، عنده واحد لا كونفيغوراسيون. ومن بعد فهاد لا كونفيغوراسيون تنجيو حنا تنختاروا باغ اكزومبل لي زانترفاس، باغ اكزومبل هذوك لي موديل دونطري، لي موديل سورتي، لي موديل دونطري اللي بغيت، الموديل سورتي اللي بغيت. دونك انا بويسك انا باغي ندير لكم غير ان ديماراج ديريكت، غادي نجي غادي ندير هذا، غادي نختار هذا وغادي غادي نختار هذا وغادي نمشي لهنايا وغادي نشوف لاليمونطاسيون باغ اكزومبل 24 فولت عندي هنايا، عندي هنا 6 ديال لي زونطري توريان وعندي هنايا 4 ديال لي سورتي رولي. دونك غادي نكليكي على هذا وندير سويفون. دونك فوالا انا هنا راني كنت خدام باللادر، دونك هنا خرجت لي ديريكت اللادر. ولكن انا بالنسبه ليديسيون الا بغيت نشوف ليديسيون شنو باغي اش من الاخر اللي غادي ندير، غادي لو موديول لو شوا ديال لو موديل سميتو، غادي نرجع لهنا غادي ندير لو شوا ديال لو موديل. انا درت لو شوا ديال لو موديل. دونك هنا غادي نعاود لو موديل ديالوستيك لو موديل. فوالا لونغ ديال لو موديل انا هنا لا لونغ فرانسيز، ديما تنخدم بلا لونغ فرانسيز. دونك هنايا راه زوليو. فوالا زوليو جوج كوم هي لا كومونيكاسيون. دونك هنا تنجي هنا هذه لا بلاتفورم بروغراماسيون. هنا سيزي لادر، هنا اللادر. ولكن الا درت هنا سيزي زوليو اشنو تيوقع لي هنا بحال الا غنبروغرامي انا ما نبروغراميش باللوجيسيال، بحال الا عندي هنايا زوليو وغادي نبروغرامي فوق زوليو، ستادير غنبروغرامي غير بهاد لي توش هادو، غادي نبروغرامي بهاد لي توش وغادي باغ اكزومبل غادي ندير هنايا لو موني. فوالا المهم غادي دابا هنا غادي نبروغرامي غير فوالا غادي يقول لك لو موني هنايا فاليدي. فوالا فاليدي موديفيي وي نو. دونك غادي تمشي غادي تكليكي هنايا وغادي تبقى تكليكي هنا حتى تلقى داكشي اللي بغيتي. باغ اكزومبل هنا
هنا باغ اكزومبل غتنزل النو، ومن بعد هنا غادي تمشي هنايا. المهم هذا الا عندك زوليو نيشان وبغيتي تبروغرامي فوقو، دونك غتبروغرامي فوقو. من بعد لي موديفيكاسيون هذا قالك واش بغيتي تفاليدي لي موديف، واش بغيتي وي ولا نو. دونك بويسكو نو هي اللي تتكلينيوتي، دونك انا غادي ندير باغ اكزومبل وي، غادي نمشي لهنايا ها وي تتكلينيوتي. دونك انا باغي نبروغرامي باللوجيسيال، ما باغيش نبروغرامي مباشره بلي توش ديال زوليو. دونك غادي ندير سيزي لادر. دونك غنرجع للادر، غادي نجي لهنايا عندي لي زونطري، عندي هنايا لي رولو اوكسيليير او الميمونطو، عندي كيما تنقول على الميمونطو، وعندي هنايا لي سورتي، وعندي هنا لا طومبوريزاسيون، وعندي هنايا لي كونتور، وعندي هنا كونتور رابيد، وعندي هنا كومباراتور دو كونتور، كومباراتور ديال الكونتور. دونك عندي هنا كومباراتور ديال الكونتور. دونك اشنو غادي ندير انا غادي نجي لهنايا، غادي نجي عندي خصني لي زونطري، خصني هاد لونطري 1 غادي ناخذها غنحطها هنا، وعندي اون اوتر اونطري، عندي خاصني اون اوتر اونطري اللي هي اونطري 2 غنجي نحطها هنا. وخاصنا واحد لابوبين هنا، راه كاين هنايا في هاد لابوبين. فاش دير لابوبين كاين هذا الكونتاك لابوبين، سادير لو كونتاك اللي تابع لابوبين. هذاك لو كونتاك باغ اكزومبل باش نديرو المانتيان، او لا بغينا ان كونتاك كاين فوا اكسيتا هادي غيتسد هذاك الكونتاك ولا تحيد هذاك الكونتاك. وهنا لابوبين هذه هي لا سورتي، هذه هي لا سورتي. وهنا اكتيف سور فرونتي لي ريبتور. هنا الا بغيت باغ اكزومبل من بعد دابا نوصلوا الا بغيت باغ اكزومبل غير نابويي ان سول ابوي على بوطون بوسوار تاكتيفي ليا لا سورتي. ويلا عاود باغ اكزومبل ابويت ان دوزيام ابوي اي غولاشيت تديزاكتيفي ليا سميتو. هذا تيتسمى بحال ان بوطون بوسوار تيلي ريبتور، ان بوطون بوسوار تيلي ريبتور، بحال تيلي ريبتور اللي عندنا في الديور. الا ابوينا تيشعل الضوء، ونعاود ندير ان دوزيام ابوي على لو بوطون تيطفي الضوء. دونك هنا من بعد غادي نوصلوا لهادشي هذا، غادي نمشيو ايطاب بار ايطاب. دونك هنا خصني واحد لابوبين، غادي نمشي واحد لا سورتي، غادي نمشي لي هنايا ها هي لا سورتي فوالا. من بعد غادي نكليكي هنا، غادي نكليكي هنا، انا سديت الكونتاك. هنا غادي خصني واحد لو مانتيان. لو مانتيان كنت قلت لكم ديجا بان المانتيان هو الكونتاك ديال لي بوبين. غادي نجي هنا ناخذ المانتيان فوالا. ومن بعد غادي ندير هاد لا ليزون هادي هنايا، وغادي ندير هاد لا ليزون هذا فوالا. انا درت لو ريزو ديالي، ديال الديماراج ديريكت. شنو بقى لي هنا؟ خص يكون كونتاك فيرمي. هنايا كونتاك فيرمي غيتكليكي على هادي بالضروه، وغادي يخرج لك هنا واش بغيتي نورمالمون اوفير لا نورمالمون فيرمي. حنا غادي نديرو نورمالمون فيرمي. حنا درنايا بوطون بوسوار فيرمي او روبو. دونك سي ان بوطون بوسوار ا اوفرتور، وهذا سي ان بوطون بوسوار ا فيرميتور. هذا سي ان كونتاك اللي هو تابع لهاد لا سورتي هادي كيو ان تابع لهاد لا سورتي. دونك اشنو غادي ندير انا دابا؟ هذا غادي ندير المنيمونيك ديالو، ستادير الكومونتير ديالو، غادي نكليكي عليه، غادي يخرج لي الكومونتير، غادي ندير لاري، غادي ندير لي اري فوالا، غادي ندير اري، ها هو الاري، غادي ندير اوكي. هنا هي بانت ليا بريه، ستادير تتقول لك هاد البريه هادي الا حطيت عليها الكيرسور غيقول لك بان هذا راه كونتاك، هي واحد لونطري اللي هو سميناه المنيمونيك ديالو ولا لا فاريابل ديالو. هاد لا فاريابل سميتها اري. دابا غادي نمشيو لهنا، غادي نكليكيو عاوتاني، غادي نمشيو هنايا، غادي نديرو مارش. اون فوا نديرو اوكي غتخرج لنا هاد البريه عاوتاني هنا. الا جينا غير حطينا الكيرسور على هاد البريه غتعطيك مارش، ولكن الا جينا كليكينا عليها غتبقى لك ديما مارش، وإلا كليكينا على هاديك غتبقى لك ديما اري. هنا غادي نجي الكومونتير ديالو عاوتاني، هنا غادي ندير موتور ولا بومب، غادي نديرو موتو بومب، فوالا موتو بومب. غادي ندير اوكي، ها هي البريه، ولكن الا كليكيت عليها غادي يبقى ليا المنيمونيك باين موتو بومب. دونك هانتوما كي تشاهدوا دابا هذا هو البروغرام ديالي بالمنيمونيك ديالو، بالمنيمونيك او لا كما تنسميوه
سميتو ديكلاراسيون ديال لي فاريابل، انني ديكلاريت لي فاريابل، انني سميت كل واحد عطيت ليه السميه ديالو. دونك هنا انا ساليت البروغرام ديال الديماراج ديريكت. شنو بقى لي دابا؟ الديماراج ديريكت كما تتعرفوا هو هذا هو الديماراج ديريكت. دونك حتى في البروغراماسيون، هاد البروغراماسيون ديال زيليو باش يشوي انه مزيان، انه تدير بحال الديماراج ديال شيما الكتريك، بحال السيركويت كومون، بحال تدير سيركويت كومون ديال واحد لابومب. دونك هاد لي كونتاك هادو تديرهم هنايا سو فورم ديال دي كونتاك الكتريك، ماشي سو فورم ديال لي زونطري لي سورتي. باغ اكزومبل اونطري، داك الكونتاك اونطري و سورتي، دونك تديرو سو فورم شيما الكتريك. دونك ديماراج ديريكت حنا ساليناه. دونك هنا غادي نكليكي على هادي فونيتر دو بارامتراج. الا بغيت نرجع للفونيتر دو بارامتراج هي هادي. دونك هنا صافي حنايا صافي درنا البارامتراج ديالو. دونك هنا غادي نجي دابا ليديسيون، ساليت ليديسيون دو بروغرام. دونك شنو خاصني دابا؟ غادي نمشي لهنايا، غادي ندير سيميلاسيون. غادي نجي نبرك على هنايا سيميلاسيون، اما غادي نمشي للمود عندي ايديسيون سيميلاسيون، يا اما غادي نجي هنا ندير سيميلاسيون وهي غادي تطلع عندي سيميلاسيون هنا. دابا غنرجع ليديسيون، فوالا غادي نرجع للمود هنايا، غادي نرجع للمود وندير ايديسيون، وغادي نرجع للمود ايديسيون. وهنا غادي نجي ديريكت لا دروات عندي هنايا اللي فيها هنايا واحد المود ايديسيون ومود سيميلاسيون، وهنا مونيتورينغ. دونك احنا غنديرو المونيتورينغ هذا، وغتشوفوا المونيتورينغ. فوالا هذا المونيتورينغ قالك لو موديل زوليولوجيك نو رياجي با فيريفي لا كونيكسيون، ستادير ما عنديش لا كونيكسيون مع الموديل، ما يمكنليش ندير المونيتورينغ. دونك ما يمكنليش انني ندير المونيتورينغ. لي كوز بوسيبل عاوتاني نفس، غادي يقول لك ها لي كوز بوسيبل. باش تعرف لي كوز بوسيبل غادي تقرا هاد لي كوز بوسيبل هادي اللي ما خلاناش نديرو المونيتورينغ. دونك هنا تنسدو هادي وصافي، تنجيو ديريكت للسيميلاسيون. اون فوا نجي للسيميلاسيون، دونك هاهما عندي سميتو السيميلاسيون دات، ولكن خصني نريني. غادي ندير ران، فوالا هانا درت الران. فوالا هذا ستادير تيقول لك بان الا بغيت ندير لا كوبر سيكتور غادي ندير لا كوبر سيكتور هنايا. الكوبر سيكتور ستادير ما يكونش الضو دايز. ومن بعد هنا غادي نعاود نبرك على هذه غير ليطابليسمون سيكتور. فوالا دونك من بعد شنو غادي ندير هنا؟ غادي نجي هنا، يا اما غادي نابوي على بوطون بوسوار مارش نيشان وغتخدم ليا وغتكسيتي لي هاد لاسورتي هادي وغتيري المانتيان ديالها وغتبقى خدامه. دونك انا ندير بوطون بوسوار مارش، انا درت مارش بركت على بوطون بوزوار هو تسد وعاود تحل. دونك ها هي لا بوبين اكسيتات، ها هي سدات المانتيان ديالها، هذا تسمى اوتو مانتيان، هذه هي سدات المانتيان ديالها. فاش تسد المانتيان ها هي لا بوبين خدامه، ها هي لا بوبين اكسيتات لينا، اي هاد لا سورتي اكسيتات. دونك باش غادي انني ديزيكسيتي هاد لا سورتي هادي خصني نابوي على لاري. دونك غادي نجي هنا ندير لابوي على بوطون بوزوار اري، ها هو هي ديزيكسيتات لا بوبين، و البوطون بوزوار اري رجع ليطا انيسيال ديالو. لحقاش البوطون بوزوار اون فوا تتابوي عليه غير تترولاشي ترجع ليطا انيسيال ديالو. دونك عندي هاد لا بوسيبيليتي هادي، اولا عندي هاد لا بوسيبيليتي هادي غادي يجيب لي زونطري هنا، ونجي هنا عندي لي سورتي غادي يجيب لي سورتي هنا، وغادي نجي نخدم بهاد لي زونطري لي سورتي. باغ اكزومبل دابا الا جيت باغي نعرف اشنو عندي في هاد انبوت 1 في هاد لونطري 1 اونطري توريان 1 اشنو عندي فيه؟ عندي فيه لاري. غادي نجي نحط الكيسور ديالي على هذا، غادي يعطي يقول لك اري، فوالا هو لاري. غادي نجي نحط الكيسور ديالي على هاد لونطري توريان انبوت 2، غادي نحطو هنا غادي يقول لك مارش. غادي يجي هنا لابو هاد سميتو هاد لا سورتي هادي، غادي نجي غادي نحط الكيسور ديالي على هاد لا سورتي 1 غادي يعطيك موتو بومب. دونك اشنو غادي ندير انا؟ الا بغيت باغ اكزومبل انا نخدم هاد باغ اكزومبل هاد سميتو ديالي، الا باغي نخدم هاد الريزو اللي عندي هنايا اللي انا درت ليه البروغراماسيون باغي نخدمو باغ اكزومبل هنا بحال قلتي من البيبيتر وهذا لي فويون، هذا البيبيتر ديال لي زونطري فيزيك، وهذا لي سورتي. باغ اكزومبل هاد لا سورتي هذا هي موتور،
ان فوا تشعل هاد البوله هادي راه لو موتور خدام. دونك شنو هنا غادي ندير ابوي، غادي نابوي على انبوت 2، غادي نابوي على بوطون بوسوار 2. ها هو هي شعلات هاد لا سورتي هادي، هي شعلات الموتور بومب خدام. دونك من بعد باش غادي نديزيكسيتي هاد لا سورتي هادي وغيطفى عندي هاد الموتور هذا وما بقاش هاد الموتور بومب خدام، غادي يجي لونطري 1. لونطري 1 غادي نبرك اون رولاشي. فوالا ها هو ديزيكسيتات هي ما بقاتش شاعله. دونك من بعد غادي نشعلو من هنا، غادي نكسيتي لا سورتي من هنا وغادي نديزيكسيتي عاوتاني من هنا وغادي فوالا غادي نكسيتيها من هنا ها هي شعلات وغادي نديزيكسيتيها من هنا ها هي طفات. دونك فوالا هذا هو الديماراج ديريكت. من بعد فاش تنساليو من هذا الديماراج ديريكت هذا اش تنديرو؟ تنمشيو سميتو ليطا، تنرجعو ليطا ايديسيون، ما نبقاوش في السيميلاسيون. لحقاش السيميلاسيون شنو هي؟ السيميلاسيون هي واحد لوطومات بروغرامابل اولا واحد لو موديل فيرتويال اللي اننا تنشرجيو فيه لو بروغرام باش نتيستيوه، باش نسيميليوه، ستادير باش نتيستيو لو بروغرام ديالنا واش خدام واش ما خدامش. دونك هذا من بعد فاش سالينا الى عندنا لو موديل ديال زول يونيت اللي هو فري ماشي فيرتويال ماشي سيميلاتور، الى عندنا موديل فري غادي نجي هنايا غادي ندير ستوب هنا. فوالا غادي نستوبي لو بروغرام وغادي ندير مود ايديسيون وهنا غادي ندير ترانسفير. دونك غادي ندير ترانسفير من البيسي للموديل، ستادير من البيسي للموديل زوليو، من اللوجيسيال للموديل زوليو، ستادير ناخذ هذا البروغرام اللي درت، هذا البروغرام اللي درت ديال الديماراج ديال هاد لابومب هادي وغادي نكبو في سميتو في الموديل، انجيكتيه في الموديل. دونك هنا غادي نبرك على هادي غادي يقول لك بان لا ليزون ما كايناش، ما عنديش لا ليزون، ما عنديش الموديل. فوالا لو موديل زوليولوجيك نو رياجي با، فيريفي لا كونيكسيون. دونك هنا من بعد غادي يعطيك لي كوز بوسيبل، غادي تشوف هاد لي كوز بوسيبل. دونك هنا ما عنديش لو موديل، عندي انا خدام غير بلو موديل فيرتويال. دونك هذا هو. دونك لو موديل فيرتويال اش تيعطيني غير ندير لا سيميلاسيون بحال هكا، ها هي لا سيميلاسيون. غادي ندير ران فوالا وغادي نبدا نسيميلي، غادي نجيب هادي ونجيب هاد لي سورتي هنا وغادي نبقى نسيميلي. غادي ندير مارش فوالا وغادي ندير اري. فوالا غادي ندير مارش ها هي تشعلات هادي وغادي ندير اري ها هي طفات هادي، ها هي طفات هادي. غادي ندير مارش ها هي تشعلات، غادي ندير اري ها هي طفات. دونك هذا هو السيميلاتور، هذا هو الديماراج ديريكت في زوليو. دونك حنا درنا ان ديماراج ديريكت باللادر. دونك غادي نديرو لو ميم ديماراج ديريكت، غادي نديروه بالبلوك فونكسيون. دونك تبعوا معايا بالبلوك فونكسيون، ربما غادي نديرو بلي بورت لوجيك لي بورت لوجيك. دونك هذا باللادر غادي نديروه من بعد بلي بلوك فونكسيون. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وتعالى.